ديرن سلام خبركم تقاتلتي مدبات يريسات نلومي استرالو مدب حزنا لكم قريبنا لنا سناي مكتتال أنستا شبرتي نفسين دا تنكتكتا تنفاسين دا تغرارتا فرحن هنتوينتن عبيلوني نا أكسبن جميرا دحرو قرب دقايق تتقعيو حجابي كفيته عين رأخوو نسون رأيني تتمامتنا في الشغبالني أمول عدمي كرسعو زيك الحتو دما قرب اللي لو مكن مرعون خلدو بلني إذا زانتا حدا كابتا لنفسه عف جنتي لا تتسوع الشام أب مراخب بزحان اتبتنو مقرا زانتاتيو نسا مربب إنترنت التقيمة قبر شبروان اتململ قوال نستيتيا بزحات نزي تباهق كوينو زنتو هيوات كاستماع عروز دولي منسي الدما ناب سوريا يوحزو شام حق إنيا سماي كونن نسا حانتي كابتن كاب هاجرات معراب ناب قبر شبروان ستسنبرا 550 دك أنستيا إذن والد كاب دكي 13 كساب دكي 4 عامتا بيلان يخونا ناتي باب معالتو زنتو أزيو واناوي زانتا بمسمع دما نابتي قبر شبروان زركبالو بوتاتاتي قعزا أب سوريا دما فقري حونات أمنته نت أمن برجزة حكمنا جنزب على ليلن تتسفيني خدا من قدي أزن من أسيات كاب هاجرات معرب بحجز دلالو بتركيا بيلن ناب سوريا يعطوا زبزحة بولك قوي والثانيين بزي فقر ولدانين زقعزا بزابة حنتي كاب إيروبا نابتهم قبر شبروان ستسنبرت قوال أبوها كزارب كله اتا كاب عالم زبلت اتقول عيا انتاي رخيبوا نزو السنة كم زو السنة كري منا له نسدران نهاجرنا سكوتلاندن أو وارداتنا ازدما مسل منا زي تحاز قدايا واللون يبال حانتك هل زينب تبهال قول عاكا قول 13 عامتن كلايا ناب سوريا تقعيزا قدميو مس سدرا آب أستراليا تقمت نيرا دحارجن أبو أجب قبر شبر مستطرطر سدرو ترنيفو ناب سوريا هديمو أب سوريا دما مس حدا كاب أستراليا زمت عركب بقى تمرعة حدار جيرا بعال بيتا علول تقرو في نيرو عمر خبو زحان دما استقرص رأسي أنتلت إلو مقرب يزوتر ساعة دما استمر دك أنستيو $25 نعداقا قريبا كم زلوا يوعوا مسواتي عدما قبر شبراوان عدما دورهيا مسواتي لمد كوينو اتندك أنستيغن كل جيزي بحبان يقبلو حانتي بعال بيتا استسوا قلعة بعال بيتي حليف الله ازدما بفترستو هبا عبي عدليو أنا خا عبزحت أرجيزي كسعبو تصفاي قبر تبال حانت خالق دما بعال بيتي تسوي الله بعال تبيت نايتي الله زمرت مخانيقن عدلنياي بمبال تحبان حقي اتم قبر شبراوان سابات اتن مساتم زلوا دك أنستيو زما حدرالو سند أرققوم يوم كاب دك 9 عامت جميرا مستم تقالستي كمرعواي فكادلن كاب جزاخ وصان عبدغه كسرحان ايكلان تمرتي دك 7 عامت مسكونا يجمرا دك 15 عامت مسكونا دما يقارصا اتزوهبن تمرتي زياده اب هايمانوت مسلمنا يتوكر مخشان مسفايك داونتن كال اب جزا أدمعت نخونا زحجزن تمرتن يوهبان أزن دك أنستيو كهاد ما ويت أفين حرك وصاي كلانين مخنياتو بزي فقدك تبعتيو نابزخون بوتاك خداس لزي كلا أب إيد قبر شبرا أتو مسبلا دما باسبورتين حدقا بقام نخونتا تزن دك أنستيو نمردا تاريخي وات بقام استبالت قوال أنستيتي مرأي هيكال بقام أب لندن كاب سدتنيوتات بنغلاديش زخونو أسلام تولدت سبعة أب كلتاشن 15 قول 15 عامت مسكونة دما نسدرا راح ريحة أنا أشبرتك تصبرون وسينا مسكلتها تمهارو محازوتا بمخانكا بترك بيلا بدلالاي إنها تمرحت ناب سورياتيا سوريا مسأتوت أب 10 معالتا نكاب هولاند متسيو هايمانوتو قيرو أشبار زخونة ودي 23 عامت من إساي تمرعا كابزي ياغو رايدجيك زتبهله بعال بيتها 3 وليدا كلهم دما هصانات كلهم ميتوم
እታ ካዲዛ ዝተባህለት መሓዛኣ ከዓ ብዝተፈንጀረ ቦምባ ክትሞት ከላ ኣሚራ ግን ኣበይ ከም ዝኣተወት ኣይተፈልጠን። ማዓስከር ምስ ምድምሳስ ግብረ ሽባራውያን ጉጅለታት በጋም ንነዊሕ ግዜ ዳሃይ ኣይነበራን። ኣብ ለካቲት 2019 ግን አንቶኒ ሎይድ ዝተባህለ ጋዜጠኛ ኣብ ሰሜን ኮርያ ኣብ ዝርከብ ማዓስከር ስደተኛታት ቃለ መጠይቕ እናገበረላ ተራእያ። እቲ ንሳ ዘላቶ ማዓስከር ተሪሉ ዝተሰርዐ ቴንዳታት ኮይኑ ብሓጹር ዝተኸበ እዩ፣ ብቐይሕ መስቀል ማሕዩር ኮይኑ ብምባል ብዙሕ ግዜ ይውቀስ። ንበጋም ግን እቶም ውሕዳት መሓዙታን ቤተሰባን ዝተወሰነ ገንዘብ ብምስዳድ ይሕግዝዋዮም። ንሳ ግን ነቲ ቦታ ካብ ቤት ማእሰርቲ ዝፈኸፈ እዩ ኢላያ ትገልጾ። ነዚ ማዓስከር 12,000 ዝኾኑ ምስ ግብረ ሽባራውያን ዝምድና ዘለዎም ቆልዓ ሰበይቲ ይነብሩሉ። ቤት ትምህርትን ማእከል ጥዕናን ድማ ኣለዎ። እቲ ጋዜጠኛ ንሳልሳይ ውላዳ ጥንስቲ ከላዩ ረኺብዋ። ናብ ዓዲ እንግሊዝ ከይዳ ደቃ ክትዕቢ ከም ትደሊ ድማ ሓቢራቶ። ነቲ ጋዜጠኛ ኣሸበርቲ ብልሽዋትን ፀቐጥትን እዮም፣ ዓወት ድማ ይግብኦምን እዩ፣ ግን ምስኦም ኮይነ ብምቅላሰይ ኣይጣዕሰንን እዩ ኢላቶ። ስለምንታይ ናብ ጉጅለ ግብረ ሽባራውያን ተጸምቢርኪ ተባሂላ ምስ ተሓተት እወ ግዳያት ርእሶም ክቁረፁ ምርኣይ ኣብ ሂጉኒ፣ ኣብቲ ቃልሲ እውን ጽቡቕ ህይወት ኣሎ ኢለ ስለ ዝኣመንኬ ትብል። ግን እኮ እቶም ኣሸበርቲን ደቂ ኣንስትዮ ያዚዲ ይዕምፁ፣ ብጊላነት ይሕዙ፣ ከምኡ እውን ይቐትልዮም ምስ በላ ንሳ ከዓ እወ ሸዓ ኣስላም ኣብ ዒራቅ ከምኡ እንድዮም ዝገብሩ ዘለው ኢላ መስሊሳትሉ። ምሕዳግ መንነት ኣብ 2019 መንግስቲ ዓዲ እንግሊዝ በጋም 2 መንነት ከም ዘለዋ ኣረጋጊጹ ናይ ባንግላዴሽን ዓዲ እንግሊዝን ስለዚ ሃገር ኣልባ ኣይክትከውንን እያ ብምባል ነቲ ናይ ዓዲ እንግሊዝ ዜግነት ኣሕዲግዋ። ንሳ ብወገና ነቲ ውሳነ ንምምላስ ብዙሕ ሕጋዊ ቃልሲ ኣካይዳ፣ ፈተናኣ ግን ንብዙሓት ኣቆጥዐ። ኣብ ኣደባባይ ንኹነታታ ዝምልከት ርእቶ ካብ ምሃብ ድማ ተቆጢባ። በንጻሩ ደገፍታን መቕረባን ንሳ እኮ ተጨውያያ ናብ ሶርያ ዝኸደት ትዕድዕ መኻያ ነይራ፣ ስለዚ ናብ ዓዲ እንግሊዝ ክትምለስ ክፍቀደላ ኣለዎ ኢሎም ይምግቱ። ኣባ ጓለይ ጉድለት ከም ዘለዋን ተኣሚና ኣነ ይኹን ካልኦት የቕሬታ ክንገብረላ ንኽእል ኢና፣ ንሳ ግን ነቐፅያ ጉድለታታ ተቐበል ኣይኮነትን ይብል። ኣብ መጋቢት 3 በዓል ቤታ ኣብ ቤት ማእሰርቲ ኩርዳውያን ኮይኑ ሓደ መዓልቲ ምስ በጋም ኮይኑ ናብ ሆላንድ ክምለስ ከም ዝደሊ ይሕብር። ኣብ ግንቦት 2019 ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ባንግላዴሽ በጋም ናብ ሃገርና እንተመፅያ ክትቀጥል እያ፣ ምክንያቱ ፈፂምና ኣሸበርቲ ኣይንፃወርን ኢና እንዳበለ ፈኪሩ። ብድሕሪ እዚ ዜግነታ ተሓዲጋ ናብ ዓዲ እንግሊዝ ከይትምለስ ተኸልኪላ ብሕጋዊ መገዲ ይግባይ ክትብል ፈቲና ነይራ። ቤት ፍርዲ ዓዲ እንግሊዝ ግን ኣብ ውሳኔኡ ጸኒዑ። ዝኸበርኩም ተኸታተልትና ንሎሚ ዘዳለናዮ መደብ ኣብ ዝተዛዚሙሎ ዝቕፅል መደባትና ክትከታተሉ ብኽብሪ ንዕድም። ቀንዴል